Bro. عندنا توا jeu اسمها VHS Store. انا طالب الحصيلو نقرا بزبي ومنايك عليهم الفلوس. You know what time it is? الولاد هيا freestyle. على الزب. انا طالب في الخدمة وتنكنا في الفلوس. اي قريت على روحي وما حبيتش انخالط الزنوس. اي هكا هو سايب زبي ولاد. نحكي لكم عن قصة jeu لم في طرف فلوس وزبي. الى يوم من الايام جيت نلقى معناها شريط قدام المحل، حبيت نكت زبي معناها ال curiosity، حبيت نشوف شنو الموضوع. Press E to start. Oh snap, I'm going to be late for work. أول نهار في الخدمة. If only rent was cheaper and from fire. Hello. المهم حصيروا معناها الكلا نعم دين زبي. Go outside. نعرفش لابس ولا ماني كم هالولاد، ما عندنا ما نعملوا في الدار، ما عندنا ما ناكل. عندكش سيارة bro، عندكش موضوع. يعني عندنا سيارة تو، عندنا ولا ما عندناش باش تولي عن. I should get to the bus station, I don't want to be late. نظن انه الباص ما يحبش ال bro كالعادة، ديما اخلاق عالية وبزبي، ما يحبش ال bro يوصل معناها retard. تو لازم نمشيو لل bus station. وين ال bus station هالزب؟ ايوه يا جاري بالله توصلني. جيت الزبي نشوف فماش ما يوصل زبي ال bro. هاي ال bus station هاي. ايوه وصلنا تو ال bus station. توا نستناو ال car، car باش تجي والزبي نمشيو الى العمل. اما ملا خدمة متاع الزبي bro، وقتاش تخدم وقتاش؟ طلعنا في ال car. والزبي حاسس نكت غفوة، نكت النوم في ال car، وفقت بروحي نلقى روحي واقف غادي الزبي، وفيقني معناه مولا ال car قبل ما الشوفير فيق الزبي قبل ما يمشي، يرحم والديه. ياك هاو جينا لهنا الزبي. عندنا لهنا new horror section، هذه وين الرعب والزبي باش تتنك امها قحب. المهم توا نجيو لهنا ورا ال comptoir الزبي، مادام الحانوت محلول الزبي واموره تمشي ستة زيت، علاش يكلموا في الزبي؟ الله اعلم. Pick up شنو هي الساعة ال objectives نتاعي؟ Normalement لازمني نتشيكي in كما نقولوا نحن، نقيد روحي اللي انا جيت والزب. خلينا نشوف ترى من هنا ونمي. Bon هذاك معناه مسكر كي الزبي. هاي ياك هاو عاد خلينا نمشي ترى مسكر، ما عندي مفتاح لحد شي حاصير. شنو هي هذا؟ شفت حاجة الزب. هاي hey man, sorry for today, I had to leave a bit early, you know I've got a date with that hot chick I told you about. Anyway, don't forget to take out the trash. I'll tell you how it went tomorrow night. ما يسالش bro، ال bro مشى يضرب في الطابون، وانا معناه رست لي من التحشيلي جرته هو. المهم شو نطيشو ال poubelle. هاي لهنا جو موحش كي الزبي لبرا، طيشها bro. اوه لا لا لازم فما تعقيدات حاصيلو. اعملها هاي لهنا ال poubelle ماشي هذيك. وعقد عصبة شايل ولاد ولا ما متعلق بها الزبي. شكرت الزبلة اني يكون متعلق بها ال bro. وليت سمعت حثلة صغير. طيش bro، يرحم الوالدين، عاد علاش تنفخ لي فيهم توا العيشة القح؟ صحيت هالزب. هذاك تعرف شنو هذاك؟ كنت تتذكروا انا البارح، انا في الفيديو نتاع البارح ولا البارح ما عرفتش، حاسس الفيديو الفارت اللي ابلوديته نتاع ال hitchhiking، انا ماشي نجيب في خويا هذاك بالسيارة. السلام عليكم. نسيت الزبيانة البياع. اما حد باش يجاوب زبي معناها تو. كيفية توا الخدمة المارقة نتاع الزبي؟ تفرج كاس القهوة وخليه ال bro. شنو هو خدمة جات. السلام عليكم، مرحبا بيك، مرحبا بيك في حانوت في الحانوت. هنا مرحبا بيك هنا. Hello my dear, I'd like to return these tapes my husband got last week. Such great lovely series. We both like watching romantic movies when we are alone in the house. هي هي. هنا تحكي لي على حكايات النيك متاعك تسايبي زب. Anyway, I'm kind of nervous coming here alone at night. An old lady like me shouldn't be out at night anyway. Lord. هذه ضلعة تكسرت. Oh Lord, what am I saying? All those cases with missing people lately scare me. And to think that Firemore was a very peaceful town back in my days. لا تسامحوني ما عادش عجبني نحكي هكا. Anyway, I'll go now. Sorry for bothering you with all my rambling. بري يا ربي يسهل لك حاجة. حصير الحاجة جت ترجع لي في الأفلام romantic هذه. Normal رجعهم معناها لبلاصتهم ولا؟ وبعدين نحطهم في ال section تاعهم. المهم الحاجة الزبي جت خاطري راني كريت الافلام من عندك، انا وراجلي نعشقوا ان نتفرجوا في الافلام الرومانسية. رجعتهم بعد قالت لي، حكت لي موضوع كي الزبي كالعادة ديما يجيبوا كل حكايات لك النم، يقول لك راهو فما الزبي فما رحلة، معناها مش رحلة الزبي، شنو هي رحلة؟ منين جت؟ كيفاش جت الزبي؟ كيفاش جت لمخي كلمة رحلة؟ المهم يقول لك راه فما قحب والزبي فما موضوع معناها يصير الزبي طويل ال bro هذا. قالت لك راه فما معناها برشا عباد تخطفت وعباد went missing، معناها عباد تناكو زبي ال bro عملاق كي الزبي. السلام عليكم. واه bro اسمعني، نحب نتفرج في فيلم الليلة انا ولا حبيبة هي الزبي، يا ما عنديش فلوس bro. يسمعني اعطيني واحدة تو نرجع لك الزبي، كي تتنفنف الامور تنخلصك الزبي. شنايا ليه الزبي؟ انا ليه متاع نمي تو تحب ناكلها امها القحبة؟ يبارا نايك سد بيهم انت وسيدياتك الزب، سد بيهم سد بيهم سيدياتك. اسمعني نعرفك راك اللي انت تخدم في الليل وحدك الهنية والزبي، اما راك ما نظنش انك تحب تكرز العبيد الغالطة، راونيك امها كيفي انا الزبي، انا سلعة منيكة كي الزبي، راونيك امها تكرزني الزبي ما نعرفوش، لا حبيبة لا الزبي، نكت حبيس على عجل. حبك تتذكرها الحكاية هذه، حطها في راسك وعسبة ليك ولسيدياتك. الزبي ال bro ما حشيها معانا الولاد، قلت له ليه ما نعطيكش الزبي سيدي بوبل يا اخي، طاح يسمع فيها في كلام. My shift is finished, time to go home. ال bro خدم 5 دقايق ال bro هيك هاو يدا في الزبي وفت ال shift وفت. يا نروحوا شباب. وفت خاطر ال bro هذاك جيرة هي ما فتش، انا نبع يدا في الزبي باش نجي الزبي باش نلقى هذاك يهدد في الزبي باش نزلت نخدم انا. ايوه oh come on now. تقريبا ذا النهار البعد. هاي يمشي اخرج bro، اخرج جريات كالعادة، نمشيو لل station تاع الكار. جاري ايوه كسفاح زبي اختفى كي لعبها جاري والزبي. المهم. انا توا ماشيين لمحطة الكيران، نستناو في الوقت كالعادة. معناها احنا ما نرقدوش في النهار لا في الليل، وقت النوم نتاعنا الوحيد هو في الكار. هذاك وقت ال peaceful، الوقت الزبي. الولاد سايبوا الزب و هاي برا. المهم يعني توا نمشيو للوحدة. هاي bro، ما تخليش زادك اليوم مشيت تضرب في الطابون زاد في الزبي عاد. وينو الطحان؟ والله لا ولا هنا الزك عمته. خلينا نشوف وش كتب لي تو. اوه جريج، اسمعني، راني انا مات. اسمعني bro، اسمح لي، راني مشيت بكري اليوم، زاد حاجة urgent جات وزبي. اما المهم الموعد متاع البارح مشى جو 6 زيات bro، نكتلها امها القحبة، ليل كامل 6 سوايع وانا تك تك لغة الحاشويات متاع زبي، معناها entre parenthèses. اسمعني، تقريبا ماري الحبيبة تحبني برشا bro، تعشق فيا الزب. اما اسمعني، اني واخيرا صلحت زكم هالكاميرا، توا تنجم تشوف الزبي من فوق، تشوف شكون جاي وشكون ماشي وشكون يحب يحشيها معانا الزبي. وما تنساش باش تطيش ال poubelle. نخدم زبال نيكم والقحبة الطحان. وين الساعة الكاميرا؟ كيف نجم نشوف؟ قال لي top right هو نتاع الزبي. هاي فما حد. توا نمشيو نطيشو ال poubelle جونا به. مسكر هذا الزبي، ما عادش نمسهم بالمسكرين انا يا رجال. ياك هاو ال bro نهار كامل هو يحشي فيها على الزب، كل مرة طالع الزب بخبيل. هذي بطي ولا شناهي؟ الزب اش كيمشي جنوبي ال bro، الزب يطول من الاخر ال bro هذا. هاي هذا الولاد اذا كان يحطوا الكاساتات معناها راهو فيهم الخير. والسلام عليكم، يعني جيت باش نرجع لك الكاساتات نتاع الرعب اللي خديتهم الجمعه اللي فاتت. ملا قصص زبيتنيك في الراس، يرحم والديك خاطر ريكومانديتهم والزب. اما تعرف الافلام القصص نتاع القصان والزبي نعشق زكمهم في بضع الاحيان. لا لا لا، يزب في بعض الاحيان نبقى أنا بيني وبين روحي نقول الزبي نشد زعما اش قولك كان نمشي نقص ريوس العبيد والزبي ونعلق زكمهم في بحذا ال cheminée. نا فتك عليك bro، شبيك تكبست يا الزبي bro؟ ما نحطهمش فوق ال cheminée يا الزبي، نحطهم في بلاصه مخبي. فتك عليك مرة أخرى bro، تيجي فيك. هاي على كل حال خلينا نمشي نايك، انا تويدك في الزبي، لا تفهم لا تفدلك للزبي الرهوت نتاع الزبي. هذاك فاش قاعد يقول، معناها قاعد يتمتم وهو ماشي، فهم. خليه يمشي الزبي، خليه يختفي ال bro، خاطر هذا بين فيه قص في الريوس الزبي، جاي اللبس في الاحمر والزبي وجاي كعابي، وانا نعيش في الخلا المخلي الزبي، نخدم في الخلا المخلي. خل نرجع افلام الرعب نايك الساعة. New horror section لهنا normal. انا نعيش في الرعب نايك. نمشي نايك ما نيكو. هو لحظة دولاد مش لكم موضوع، لحظة برك يا عندين لهنا زعما راجع زكم. لحظة قبل ما نمشي لذيك خل نكز كايك على الكاميرا. فما حد الزب. شكون نايك؟ شكون الزب؟ منين نسمع فيه الصوت هذا؟ النم هذيا اللي تزمر بين نمشو هذيا. تو الولاد وين الحاشية؟ انا خاطرني فضولي كي الزبي، توا لازم نمشيو نشوفو شنيا موجود في الكاسيت باش نشوفو نجمو نبيعوها ولا. هو مروح وحده في الليل. الولاد شنيا الزبي هذا؟ منش نعمل في حد شيء، منش عارف شنو الحكايه الزب. I wonder what he spent all of that money on, if not security or a nicer home. I guess I will never find out what our mayor wasted our money on. هذا مواطن الزب، شنو هي الضربة ذي؟ مواطن مكرز من الحكومة. يا تقريبا واحد شد راس واحد اخر يفرقع فيه على الواحد، يصرفق فيه على القاعة ولا مش عارف. Who left this? I think I should go now. I don't feel safe anymore. Bro، يعجب زبي التفكير السليم. اليوم نيكم هالقحبة. اليوم خدمنا 10 دقائق خاطرنا ما عادش حاسين بالأمان. الأمان أهم حاجة الزب. هيا كار. ايه. What was that tape? Was it real? No, it can't be. It was probably a prank by kid. هذاك مواطن مش صالح، هذاك مواطن طالح. تبي برانيك كلب الحومة ما يرقدش الزبي، ما يسكتش ديما كيك منفخين زبوبنا الناس الكل كالعادة وقت الغفوة. السلام عليكم يا bro، السلام عليكم. لا ما نعرف شكون هذاك شباب. باش نجي نلقى صاحبي اللي يخدم مع، مش صاحبي الزبي، لا صاحبي لا الزبي، خاطر حاشي هالي ليل نهار. ايوا شكون توا هذاك نتاع زب؟ ولاد نمشي نستكشف ولا نبعثو هناك؟ تفرجوا الزبي، silhouette كبيرة نتاع واحد الزب نتاع واحد، سلعة من هيك. هايني كوما ما نمشي نستكشف. الكاميرا هي normalement من الجهة اليمين هكا ولا؟ Normalement من هنا هكا ولا؟ ولا وراء الواحد؟ لا ما نعرف الولاد، ما نكذبش عليكم، اما نكبر في الدورة الزب. فما حد، هاي الكاميرا هاي معناها normalement هنا ال bro. وتوا روح شهيلي راهم شد دار من الجهة الأخرى الزبي وتخلي الواحد. اختفى ال bro كما طلع في التواليت. هيا به منين طلع هذا الساعة؟ لحظة المعوج هذا منين جا الزب؟ نيكو كاشا ديما هكا نحكي مع العباد ونيك سكايك على الواحد. Bro بالله نحب نسألك منين جيت انت؟ مش من هوني انت. هيا به من الزهروني. هاي به. Hey, I'd like to buy these two tapes. هذا يوكوك معناه عنده توكويك. نحب نشري ذوما سيديات الزوز، الكاستات الزوز. اسمعني، شفت الراجل اللي في الدورة؟ شبيه يخزر لك كيكا زكم قحبة عالزب ورمو خوف زب خريت تاع روحي تقريبا ما نعرفش شنو هي تقريبا واحد السلعة كي الزبي جانكي. المهم يرحم والديك، اما كان جيت انا نروح تو ونطلب الحناش. لازمك تسكر الحانوت تو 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 تو. يرحم والديك bro، يرحم والديك. اشتريهم الزب. انا قلت اسمعني لحظة برك، انا ماشيين مع بعضنا يا الزب. يا bro وين مروح؟ هاني معاك الزبي والله هاني معاك. The bus is late again. ايوه توا الحاشيات شباب، توا الحاشيات bro. ماهوش ال bus late، انت تخرج على بكري. شو عملنا تو يا رجال؟ الولاد. ايوه الحمد لله. شنيا الزب الزبي. ما نجمش نخرج الزب. في بالي باش نخرج ونقطع نخلي الراديون. سمعت حصلة والله، سمعت حصلة. الولاد تسمعوا دوف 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 بالسياسة. معرفتش كان مسموعة ولا bro. بالله بر مشي نايك يخرج على الزبي ما هدار القحبة. والله لا حب يسكروا الزبي الراديون. شنو ذا؟ الزب هذيك هي. Bro. أوه! What a nightmare. Come on, keep it together. زبي نيك فرقع لي راسي، نيك امه فلخ زبي راسي الراديون. كالعادة ماشي على روحي، خدمة خدام حزام والزبي، وديما نطلع نعم نزبر، ديما نطلع من غير ticket. شكونهم تاع المباركين هذوما متاع الزبي تاع كل يوم ناخذكم يا bro. والله شاينك في الراس. وتوا اللي نخدم معاه لا عمري يريد زكم. حل على الزبي مع ال bro. ولا ال bro بعث زبي النيك اصلا، ولا ما عادش يخلي لي حتى اوراق يكتبهم لي، يقول لي يا bro هيك شوف ولا الزبي بعث زبي النيك. الكاميرا كالعادة فهم شيء. حاج هاي رجعت هنا الزبي. حاجة كي الزبي صارت ليه الحجاجات ما زبزبوش. حاجة خايبة صارت على الاخر، ما نعرفش وين نمشي، اما لازمني حبيت نجي هنا ونحكي معاك. جيمس راجلي ما لقيتوش حتى بلاصة، مشى كالعادة يعمل في دورة يتمشى وما رجعش، ديما يرجع 7 متاع الليل، عمره ما يجي مخر، عمره ما نعرفش شنو هي الحكاية، شنو نعمل تو؟ زعما القاتل هذا قتلو ولا شعمل؟ في الاخبار الكل وين نمشي نلقاه، وين نمشي نشوفه نلقاو فما واحد مسؤول على الاختطاف نتاع العباد هذوما الكل. يا ربي، حبيت نطلب البوليس ما حبوش، بعثوني نيك. سامحني وليدي على الكلمة. عندهم اشياء اخرى خير مهتمين بها اكثر من راجلي. يا ربي لازمني نرجع. حاجة يجي اقعد، يجي ادخل، يجي ادخل. يا حاج، يا حاج، حاجة ما حبيتش تدخل الزب. حاجة عندي canapé لهنا، وعندي فطور، عنده عشاء حاضر، عنده 3 أيام، يجي يتعشى يجي يركشي في الدفاع. شنو هي الخدمة متاع الزب هذي تو؟ الزب ايوه، تدخليش هذاك السنة على منايكك اللي هدد زبي. ولا هو والله شو كيف حوايج بو الزب جا مكرز ال bro. خلينا نحكي معاه. السلام عليكم والزبي، باش نرجع سيدي الكاساتيات هذوما. لما تقص كي الزبي ان شاء الله يتحسن الايامات. يا مهم يرحم والديك bro، سيسنا روحك والسلام عليكم. الموسيقى شبه سكتت الموسيقى يا رجال. خرجهم قبل ما يمشي هذاك يختفي. وهاي رجع زكم مقطع يا bro. سكر على الزبي. فما حد في تواليت مرفود. السلام عليكم bro، راهو سكرنا اليوم يا bro. يا الرتعي. لعبها ما تسمعش والزبي. ايوه صحيت. صحيت. ونيكني كان مازلت خليك تدخل يا طحان. يعطيك زب على كهو الولاد، كهو لا يرجع للزب. هدي ما تخصنيش، ماهيش سيارتي، يدها في الزب. الرنايك شبيك نخرج ونطل على الكرهبة عسبات. نيكم ما نطل واي. هذاك تعرف باش نعطيكم موضوع، هذاك اللي طردته الزبي هو متعدي هكا هناك، دخل ساق في الكرهبة الزبي، خاطرو مكرز الزب. ولا هو دخل فيها ساق، عرفتك اللي نيك يضربها هكا هو متعدي، ضرب ال pare-chocs متعدي زب. هاي ادخل ادخل bro ادخل، نعم دين زبي. ادخل خلينا نكملوا هالخدمة القحبة. دوليد المفروض احنا كملنا اليوم هكا ولا خاطر خلو رانا سكرنا. ايوه ظهرك الحيط كالعادة، عندنا زكايك من فوق على اليمين هذيك الكاميرا تشوفوا فيها، وعندنا على اليسار بقية ال écran، بقية الحكاية، بقية المنظر الزب اللي نجمو نشوفه. حطوها هكا مع تركينة زك. الولاد شنيا تو شنو نعمل؟ ايوا يمشيش يدخل للزبي من غادي. والزبي الولاد باش نعمل تو؟ باش نروح ولا شنو؟ ليكم من عاد نمسوا الباب هذاك. كاو نمشي نروح الولاد يدها في الزب. هاي برا شنيا ذي؟ الزبية وشريط اخر الولاد. هاي نحطو الزكم. سك هاي صحيت. خلينا نشوفو شنو عنا، شنو قسمنا اليوم. He did this transaction. He did his transactions in that cabin. He wanted to ruin another life today. He wanted to sell them a couple of grams. اسمين كاب بالله ما فهمتش فاش يحكي وانا لهني الزب مانيش قاعد نقرا من الاول فاتتني وتو زدت فاتتني. Good thing I'm not a fan of this stuff, but I didn't want him to feel empty-handed. I decided to leave him a small surprise in that little cabin of his. زبي الولاد شحط له يا اخي نايك بزرة وحط له طرف حط له طرف، حط له السم في طرف حسو. ترى نشوف التواليت. والله حاسه مش تصير حاجه في التواليت، والله ما نعرفش علاش، اما احساس كبير. هي وندور ونرجع لزك امك الباب نتاع زب. الولاد هكا هو نيكم هيقول نمشي نروح ونمشي يشدها في الزبي، انا باش نروح تو. يدها في الزبي، ما عادش جاي لزكم هالخدمة القحبة. هاي كاريش، هاي الشوفير صاحبي حبيبي الزبي، يعرف زبي وقتاش نمشي وقتاش نجي. وهي النمي ورجعنا للراديو نلقحب. يا bro سكر زكمو. لحظة برك خلينا نشوف ترى هنا. ما فهمش هاي بيه، هاي برا خلينا نخرجوا مالاي. دي زبور ازبر انسان، ازبر حاجه في الدنيا هذه هو الشوفير هذا يزب. نيكم وازبر واحد يحس بالزب، يعرفني وقتين نجي وقتين نروح، ديما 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 موجود bro. يعني زبور عمتك. اما بقي يرحم والديك زاد، انو معناها الرقع في السب. فما حد لبرا كالعادة، نيكو زكايك على الواحد، كاميرا البيبان تفقدوهم باش نعرفوا رواحنا معناها باش يجي ولا ماهوش باش يجي. خلينا نتذكر زبوبنا ال bro المرة هذه. اوه قريق راني انا نخدم معاك نسيت زبي راني والزبي بطل ال bro حاسير راني بطلت من زكام الخدمة القحب. اما راني اما بيني وبينك راني مكرز من زكام هالمدينة ذي، كرهت زبي في حياتي، برشا جرائم وبرشا رزبي ولحنيش ما ماشنك في حتى موضوع. يدي نشوف الموت يمين ويسار، كرزت حتى العباد ماتت من داخل الزبي. المهم. يدها في الزبي bro، معناها بقي ما زلت نقرا، بيدها في الزبي bro، بلدة كي الزبي. ملا ال bro هذا قطع، اسمه مايك ولا مش عارف عليه، او لعوج رجع. ايش بيزك؟ ايش باش تحب؟ اوه، السلام عليكم، شبيك؟ اما مانيش جاي هنا باش نشري حاجات. لقيت راجل لبرا ريكش الزبي وجاني لهنا، قال لي راه يحب يستدعاك على نيك. ما نعرفش شنو هي الحكايه، ما الزبي عطاني 5000 فرنك وقال لي نجي نحكي لك الحكايه وكهو. قال لك لازمك تختار معناه بال bien، معناها يا تورا يا فور، كان باش تجي راك باش تحشيه، كان ماك تجي راه باش تحشيلك. الولاد باش خلصني في النيكا ولا ليه نتقوح بنايك كيج الرنايك bro؟ في بالك باش نمشي؟ اما لازم نمشيو بالزبي يا bro. يحشي لنا. The power went off. Have to go out and check the breaker box. معناها ذي في الزبي، معناها ذي باش يشد زبوبنا بالسيف الولاد. هذا ال breaker box زعما معناها ايه ولا لا؟ ذي باش يخرج زبوبنا في كل الحالات. فوق السطح زعما bro، اطلع فوق السطح ونكز كيك على البلاصه كل الزب. وهاو لحظة نرجع لزكم هذاك. اما bro صلح لنا العصبة هذه عاد، يرحم الوالدين ولا شيء. حصير تقريبا ظهر لي من داخل ولا ظهر لي، معناه كان من المفروض اني نخرج ونلقى الكاسيت هذيا وبعد معناها نمشي نحطها وكهو ولا تريسيتي للزب. bro كيف تفرج في التلفز؟ Prisons are made to hold criminals, yet people like her keeping. She was out for walk, proud of winning another case. شكون يحكي على محقة ولا يحكي على محامي هذا؟ She was the defender of a murder. ذا معناها واحد مكرز حب يقتلها خاطر هي كما نقول احنا دافعت على. She just needed a little payback. What goes around comes around after all. هذه تقريبا محامية دافعت على واحد. زبي bro وش طحن زبي انا في حكايتك انت وياها ولا الزب ورم الشرائط تخلي في زكمهم ولا شاينك في الراس يا رجال. والله العظيم نكني في راسي ال bro هذا. حاسس هذه تقريبا محامي معناها دافعت على واحد قاتل وزبي ومعناها وربحت القضية. يا اخي هو مشى قتلها خاطر تقريبا ذاك معناها اللي مات هو من العيلة من la famille. هذا هو يعني الزبور جداك هذاك الباز راهو ترفد bro لداخل تو باش ينكلي وعدي باز. ديما يعرفوهم هما الحكاية هذوما نتاع الزب. الولاد ما تفاجئوش ترى ديما هذوك اللي تشوف فيهم الزب او في التواليت او خلي لي كتيبه ولا شنيا نتاع زب. I can hear them calling me from hell. الولاد نعم دين زبوبرة الزب، اللقمة المرة نتاع الزب على طرف كريان سيديات باش يعذبوا الزب. الولاد نخليه محلول زعما باب التواليت ولا نسكر؟ اما مسكر normalement غادي معناها. شنو هي ذي؟ They will find you in pieces. يا bro خلينا نزبي تو بالله ما زلت هناك نخدم تو بالرسمي. ما تعرفش كيفاش عصب عليكم الخدمة نتاعكم. هاي انا تو ايدكم في الزبي الناس كل. نمشي للكار، شوفير صاحب زبي يعرفني وقتين نجي وقت نروح. هاي انا باش نقف لهنا نحط زعكتي لهنا وباش يجي الزبي. اش نحكي لكم انا؟ تحسوا صوت الفراز قوية تو ولا انا غلط؟ يطلعش برك الشوفير هو اللي يقتل الزب. تو كي نقف لهنا زعما يقتلني الولاد. هذه social experiment. الزبي الولاد هذاك من المحمصة من الجاري الزب ما يصير الزبي شيء. راس ندز ريت كيف انا ندز وهي والكار تدز. السلام عليكم. نحكي مع ال bro اللي قال لي باش نقطعك ارابا. جوك باهي bro. جريج ولا اسمه مايك، انا جريج مايك ما عادش جاي. ملكي مايك ما عادش جاي، شكون يحل في الحانوت يا bro؟ فسر لي توان. السلام عليكم، مرحبا بك في حانوت فاير فورم ولا مش عارف هزكمو. محلاهم شعراتك اليوم، صبغة جديدة. جريج جنة ذي الزب. Have you seen Matt؟ اوه لحظة برك، لحظة. معناها ما كانش مات هو اللي يخلي لي في الواحد. وذي الجنة تقريب مولة المول ولا صاحبته. قالت لي ما لقيتش مات، ومات هو اللي كان يخلي لي في الرسائل وقال لي انا مع الجاي واحد تقريب مات اللي قطعوه. قلت له ما نعرف عليه وين وما لقيتوش. الزبي اتناك عنده جمعة يا الزبي، في بالي جمعة هو يخدم، ما نعرفش عليه متاع الزبي شبيه الخراويت هذا. ان شاء الله يكون لاباس، ان شاء الله يكون جو باهي. واو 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 اجاني طلع عليا بعد ما تكمل الخدمة، اجاني نمشيو للدار نتاعو. او الزبي اي جنة، اجا نتلاقاو في داركم، انت نجيك للدار بعد. اي جنة مرحبا بك في كل وقت. كيفاش معوجين متاع الزبي البلدة اللي من هيك. الجنة ذيك ساعة نكت من هيك عليه، هذيك باش تتقطع. ماشي اللي صار كالعادة. خليني كاش تشدش في الثنية لحظة برك. اختفت معناها وصلت سلامات جوها به كالعادة. نيكوز كايك لهنا. تواليت نظيفة. سلام. ذا وجه جديد. مرحبا بيك، مرحبا بيك خويا في البلدة. والزبي هذا مش هو السرعة اللي من هيك. شكل بيسي شكل فون برام تاع الزبي ما يحبش يحكي مع هاو. بالله سامحني خويا، مش retard شوية بالله باش تصلح السقف توا. شفت معناها ال camarade نتاعك يخدم الفوق الزبي يصلح تو في الوقت هذا. شبيه نتاع الزبي مهبول ولا شنو؟ ماهيش صحية. ماهيش ما خاطر تبقى صحية هي والسيف معناها يبدا زوز بال S. ماهيش امنه تو في الوقت هذا. الزبي يقول برا نمشي يقول له اهبط نيك. يرحم والديك bro على المعلومات. باش نمشي تو باش نتنك انا، يرحم والديك. هاي الولاد نمشيو نطلو الفوق شنو صاير، نطلعو فك السلوم تاع زبي. وال bro ذي مشى للغابه نايك. هذا هو القاتل، هذا هو اللي باش يحشيها لي. ولا منايك علينا يا رجال. الزب هاي يطلع. هاي شنيا ذي؟ ال bro طلع مخيم لهنا. شوف الزب يا bro بالله يغزوز ال logique نتاع ال jeu. عنده فاس، سكينة، ال ration، ما نعرفش شنيا ذي، قنابل مسيله للدموع، امباتريك، ويجي يهز الزبي هذا. وبعد تقول للزبي كيفاه ما نستحقش الموت نايك. يا عندين زبي البهيم متاع زبي. Go down يعطيك زب. الزب شنيا تو الحكاية؟ ايه تو انا مادام انا طلعت فوق هو ماهوش موجود، معناها راهو بطلت، معناها راهو لهنا ال bro. وعدي يا وعدي. شنيا الحكاية؟ شكون الزب شكون؟ ماكش باش جثة ذيك؟ كهو ذيك هي ال réaction تاعك؟ هذا هو مايك ولا اسمه جيف ولا زكم. سكر الباب سكر. ياك هاو مالا réaction حاصل. ال bro قالك هذه جثة ومشى. ياك هاو مهتم عاطي أهمية لل disque أكثر. You have been quite the fan of my work. هكا هو. You seem to enjoy my work. I extended this invitation for you. هذه القاتل الزب. Join me. Let's clean your city from these scums. Call me. ملا رقم متاع زب. كيفية تو باش نمشي نطلب ولا شنو؟ مسكر جونا باهي. لولا التواليت خليته محلول الباب ولا مسكر؟ باهي برشا، فما حد لهنا. وينو التليفون ساعة؟ خلينا نمشي نطلب ال bro. ما يحبش يطلب، ماهوش مهتم. مهتم كان بالكاساتات الجون. هي تو كيفاش تو؟ يا bro كيفاش فيها هذيا تو؟ هاي جثة هالزبي. هذيك بعد باش تقوم ولا الزب. هيك هاو خدمنا بما فيه الكفاية. اللي تو نمشي نروحو. لقينا السفاح طلع يعيش فوق السطح، والخدام ال camarade متاعي طلع الزبي. This can't be happening. I need to end this now. سفاح طلع يعيش فوق السطح وطلع قطع لي ود حومتي. احنا ولاد حومة الزبي. قلت له الزبي وطلع ما هو ريكش مرفوض غادي في الوقت هذا الكل. وين الجنة ولا اسمها الحبيبة؟ بوليس unknown number. نايك الولاد كيفاش تو؟ Normalement انا تو الخدمة ذيك نبعث زكم هات نايك. ثاني حاجة لحناش normalement تكلمهم زاد. شوف معاهم الزبي يشوفوا لك موضوع bro. اما احنا نتحداو الزبي قوانين الطبيعة ونطلبوا ال bro. السلام عليكم ود حومتي، بالله عطيتني نمروك نهايرين التالي وقلت لي نطلبك. يعني نطلب فيك ما نعرفش شنية تحب النايكو تو. راني ما نتبعش الذكورة، عندي الجنة صاحبة الزب. انتهت القصة يا رجال. انتهت وانا الزبي ما زلت يا عندين زبي. وجنة ما جتش ولا اسمها الزب. وين نستنى فيها الزب نهار كامل؟ حاسين تقريبا وليت سفاح، انا ما نعرفش شنو كتبوا فك ال ending في بالي مازالت معنا jeu. على كل حال متشكرين على الحضور وعلى المتابعة، نلتقي في الحلقة الجاية.